عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية. هذه الحلقة رقم 994، ونحن لا زلنا في كتاب المحمدون بين هلاك قائم وهلاك قادم. نرجو من الله جل وعلا أن يهتدي الناس بإرادة قوية حتى لا يكون هناك إهلاك قادم. نحن لازلنا مع المقريزي وهو يصف أحوال عصره حين كان المؤيد شيخ غائبا عن مصر يتنزه ويرى أحوال الرعية في الشام، والمقريزي يصف أحوال الناس في ذلك الوقت، وهذه الحلقة الخامسة، وفيها بقى الكلام عن فساد القضاء السياسي. احنا قلنا ان في القضاء نوعين، قضاء سياسي يعني للسلطان له من حقه ان هو ان يقتل من يشاء الى اخره، وهو بقى اللي لا يسأل عما يفعل لأنه هو مستبد وإله، على حسب الشريعة بتاعتهم. وبين في القضاء العادي، واحنا يعني تعرضنا للقضاء العادي قبل كده وأن القضاء العادي كان قضاء ظالم اللي هو بيحكم بين الناس وبين بعضهم. القضاء السياسي بقى كان خطيرا جدا، لأن مرجعيته هو لهوى السلطان. فالسلطان من حقه أن يقتل من يشاء، يقتل بقى من يثور عليه، يقتل من يتخيل أنه يثور عليه، يقتل من يتخيل أنه يتآمر عليه. وبعدين الموضوع مش كده بس، لا يوم بقى الفقهاء وعملوا أن من حق السلطان أن يقتل من يشاء. وده بقى بدأ من أول بقى العصر العباسي، وصيغت في هذا فتوى تقول إن من حق الإمام اللي هو السلطان أن يقتل ثلث الرعية لإصلاح حال الثلثين. وده كانت فتوى موجودة ومحدش واخد باله منها. أنا طبعا اكتشفتها وأزعتها، وتسببت لما قلتها عملت بها برضه مذكرة لما قبضوا عليا. وكان زكي بدر كتبت ذكرتهم الجماعة الإخوان دول إذا وصلوا هيدمروا البلد، لأن في فتوى موجودة في التراث اللي بتقول إن من حق السلطان أو من حق الوالي أو من حق الإمام أن يقتل ثلث الرعية لإصلاح الثلثين. فدول بقى لو بدهم يطبقوا حاجة بالشكل ده معناه إنهم هيقتلوا ثلث مصر بالشرع بتاعهم. فدي كانت حاجة سرية بعتها وأنا تحت الاستجواب. فصاحبنا زكي بدر راح جاي وعمل مؤتمر في بنها وقال لهم دول بيقولوا كذا وبيقولوا كذا وقبل الكلام ده، فالناس ثارت كلها عليه، وتسبب هذا في أن مبارك عزل زكي بدر. بعد كده الشيخ الأزهر محمد سيد طنطاشي أو طنطاوي قال لك فعلا في حاجة بالشكل ده، في فتوى بتقول كده. الفتوى دي كانت موجودة وكان معمولا بها، وذكرها ابن حجر في تاريخه. ابن حجر في تاريخه إنباء الغمري بأبناء العمر، اللي هو بيسجل فيه تاريخ عصره من أول ميلاده لغاية أواخر أيامه. ذكر قال لك في خبر بيقول كذا وكذا وكذا وكذا. بغض النظر كانت دي موجودة أو مش موجودة، لكن الحقيقة ثابتة في أن للسلطان أن يقتل من يشاء. يقول لك ده بسيف الشرع بتاعه كده. يا أخي سبحان الله، سبحان الله. ربنا سبحانه وتعالى يقول ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. انت بتيجي تقتل الناس كده. المهم، لكن هم المشكلة ان هم يفعلون هذا باسم رب العزة جل وعلا، باسم دينه، باسم الإسلام. استغفر الله العظيم. تخيل بقى لما يكون السلطان فاهم ان هو الراعي، ما هو بقول لك هو الراعي والناس دول الرعية. الراعي من حقه ان هو يقتل ثلث الرعية لإصلاح الثلثين. طيب نفرض مثلا ان مصر دلوقتي 100 مليون، فمن حق بقى الإمام السلطان الموجود ان هو يقتل يقتل 33 مليون من 100 دول، ويبقى بقى كام؟ مثلا 66 ولا كذا. مش صرحوا يروح قتل تلتهم تاني، مش صرحوا يقتلهم في الاخر، مش حبه اللي هو مراته.
الست انتصار مثلا. المهم يا اخوانا ايه، انا هذا كله افتراء على الله جل وعلا، لكن هذا ما كان سائدا، وهذا ما سبب في توالي الكوارث، يعني يلبسكم شيعا ويضيق بعضكم بأس بعض، وعذاب من فوقكم ومن تحت أرجلكم، ولا يزال هذا ساريا. نرجع بقى لعمنا المقريزي وهو يتحدث عن فساد القضاء السياسي. يقول يعني القضاء السياسي اللي هو دلوقتي تسميه أمن الدولة، كانت في وقتها بقى واحد متخصص بيه، طبعا سلطان مش فاضي، ففي واحد اسمه حاجب الحجاب، ده بقى اللي هو مختص بالقضاء السياسي، وله عوام من الحجاب اللي هو بيحجب السلطان. فهو سلطان له المماليك السلطانيه اللي هم ماسكين السلاح. وليه بقى الجماعه حاجب الحجاب اللي هو بيمثله دلوقتي اللي هو يعني الامين اللي هو النائب العام اللي بيشتغل عند السيسي دلوقتي، وكل شويه يقبض على الناس الى اخره، وتهمه ايه؟ تهمه النيل من الوحده الوطنيه والمش عارف ايه والكلام الهرس اللي بيتقال ده. فده كان اسمه في العصر المملوكي حاجب الحجاب، اللي هو بيحجب السلطان وبيحميه، واللي هو بيتتبع اي حد ضد السلطان وينتقم منه. مين بقى يعني الويل كل الويل لمن يؤتى به عند حاجب الحجة. وده دلوقتي وانا راجل خبير في الموضوع ده، يعني الويل كل الويل كنت ألقاه حين يأتيني استدعاء لأمن الدولة، لأن ده معناها أنه ممكن حتى ضابط يخليني أبات في السجن بتاع أمن الدولة كنعمة ولا زغلي، وطبعا مليان مشحون بقى بالناس القتلة اللي هم الوهابيين، ولما يعرفوا ان ده احمد صبحي يبقى يعني انتهينا. فيقول لك يعني يقول مقريزي اما الحجاب اللي هم بتوع امن الدوله يعني في العهد ده، فانهم واعوانهم قد انتصبوا لاخذ اموال الناس بغير حق من كل من يشكو اليهم وكل مشكو عليه، فلما يحد من الحجاب الا وفي بابه رجل يقال له راس نوبه او راس النوبه، يعني عليه يرضى له في كل يوم قدرا معلوما من المال يقوم له به. يعني كل حاجب من الحجاب طبعا موزعين في كل بلد، وله واحد بقى واقف على البواب بتاعه لازم يجيب كذا من الناس. طبعا هو يجيب كذا من الناس يدفع جزء منه للحاجب، والحاجب ده يدفع بقى للحاجب الحجاب الكبير. أي أن الحاجب يفرض على رئيس مكتبه بتعبير عصرنا مقدارا معينا من المال وعليه أن يدفعه له، ويقسم رأس النوبة أو رئيس المكتب ذلك المبلغ على أعوانه وهم النقباء، وذلك النقباء يأخذون تلك الأموال من الناس ويطلق على تلك الأموال لقب الأطلاق. يعني حاجة معروفة، والشرع بتاعهم كده بيقول لك ده الإطلاق، يعني أطلق له كذا. يروح ياخد يسرق من الناس عيني عينك مستخدم السلطة بتاعته. ما هو إذا أنت ما دفعتش يا بابا يبقى أمن الدولة هياخدك، وده اللي ماشي لغاية دلوقتي. يعني ماشي لغاية دلوقتي بتوع أمن الدولة يروحوا لأي واحد صاحب كذا كذا وياخدوا منه المعلوم، ويعني يبيعون له النفوذ مقابل أن يأخذوا منه المال. وأي واحد بقى يكون مظلوم ويقع فلوس تحت أيديهم يبقى نهاره مش فايت. غير كده بقى احنا بنتكلم عن ان السلطان غايب. السلطان غايب في الشام، فلما يكون غايب في الشام يبقى له واحد نائب يقوم مقامه ويبقى اسمه نائب الغيبة. فالمؤيد شيخ موجود بيتفسح في الشام، نائب الغيبة موجود، ونائب الغيبة يعمل نفس الحكاية اللي بيعملها حاجب الحجاب. يعني طبعا دلوقتي مش موجود في مصر نائب رئيس، لكن لو افترضنا في نائب رئيس يبقى والرئيس راح يتفسح في كده او كده يبقى نائب الرئيس بيستخدم كل السلطات، وطبعا السلطات معناها في الظلم. يقول شيخنا المقريزي وقد اختل اقليم مصر في هذه السنه اللي غاب فيها المؤيد شيخ خللا شنيعا يظهر اثره في القابله، يعني في السنه اللي جايه او في السنوات اللي جايه. ومع ذلك ففي أرض مصر من عبث الرعبان ونهبهم وتخريبهم وقطعهم الطرقات على المسافرين وغيرهم شيء عظيم قبحه شنيع وصفه
يعني مش بس كده، العربان كانوا بيعملوا عصابات وبيهجموا على الناس وبيخربوا في الريف. ويعني الناس الغلابة المصريين في ذلك الوقت كانوا تحت عزف السلطة المملوكية وتحت إجرام العصابات الإعرابية. ملك وسلطان بعساكر في البلاد الشامية يجول، وقد قال الله سبحانه وتعالى، ده كلام المقريزي بيستشهد به القرآن الكريم: إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. يعني شوف احنا بنستشهد بكلام ربنا، ويعني نطبق ما قاله رب العزة جل وعلا في قواعد الهلاك على التاريخ. وأستاذنا المقريزي يرحمه الله يفعل نفس الشيء، يقول لك يعني ده وقد قال الله سبحانه وتعالى: إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. شوف كلمة وكذلك يفعلون. وأقول لك وضافوا لما تقدم ذكره أن الطاعون فاشن، يعني العذاب بالطاعون فاشن أي منتشر بدمياط والغربية والإسكندرية، والإرجاف يعني الشائعات بالإفرنج متزايد. كان زي ما القوارب أو السفن الصليبية تهاجم السواحل المصرية. ويقول لك: وأهل الإسكندرية على تخوف من هجومهم وقد استعدوا لذلك ولله عاقبة الأمور. يعني شوف بقى، يعني يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض، عدو من الخارج بيهدد، والجماعة المماليك يظلمون، والجماعة العربان ينهبون، والغلابة كلهم في يعني يقدسون الأولياء ويقدسون البخاري ويعملون له ميعادا، والطاعون يأتي فاشيا فيهم، وهم يرون كل هذا وما من أحد يتعظ، ولا زلنا في نفس الدائرة الشريرة. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.